السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله يا ربي بغيت ندير هذا البيني هذا، وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش معكم ان شاء الله. وسهل ماهل ومكونات بسيطه، وان شاء الله غتتابعوا معايا حتى الاخر فيديو وغتشوفوا الطريقه. هانتوما شوفوا كي كيجي هشيش وكيجي زويون. هانتوما ودابا غندوزو للمقادير وطريقه التحضير. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله جيت في فيديو مختلف، بغيت نشارك معكم البيني اللي كيجي هشيش وزوين، وان شاء الله يا ربي غتتابعوا معايا حتى لاخر فيديو وتشوفوا المقادير والطريقه التحضير. عندي هنايا نص كيلو ديال الفورص، عندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، عندي قبيصه ديال الملح كتبقى اختياركم، وعندي معلقه كبيره ديال سنيده، وعندي واحد الخماره لافاني، وواحد الخماره حمراء ديال الحلوه، وعندي بيضه، وغنضيفوا هنايا معلقه كبيره ديال الزبده كيجي بها البيني زوين، والماء على حساب الخليط. ودابا ان شاء الله يا ربي غنضيفوا هاد الملحه والسنيده هانتوما. نضيفوا هاد جوج شاشيات حتى هما، البيضه ديالنا، نزيدوا واحد المعلقه ديال الزبده كتخلي البيني ديالنا كتخليه هشيش. هانتوما ودابا غنخلطوا هاد البيض مع الزبده وهاد الخميره السنيده ديالنا، كندخلوهم في الدقيق مزيان، عاد كنضيفوا الماء، كنحكوهم مزيان هكا. دابا غنزيدوا الماء، بسم الله، والماء دافي صافي. دابا غنجمعوا العجينه ديالنا، صافي البنات كنخليوه دابا كنخليوه هكايا طالق، كنبقاو نجمعوه بيدينا صافي، كنبقاو نضربوه غير هكا صافي. دابا غادي نديروه في واحد الاناء ونخليوه حتى كيشد شويه راسو، ونعاودو ندلكوه، وانتم غتتابعوا معايا وتشوفوا كيجي زوين تيجي. ودابا درتو هنايا في هاد الدجاجه. دابا غادي نغطو بلاستيكه، ما بقى لياش السلوفان. ودابا غنغطيتو غير بلاستيكه وغنخليه يخمر، من بعد ما يخمر ونرجع معكم. دابا العجينه ديالي ها هي خمرات، كما كتبان لكم. دابا حيت درت لها الزبده، ما بغيتش دابا ندير لها شويه الزيت، نجمعوها هكا، نحيدوها من صافي، كنجمعوها بيدنا ونحيدوها ونحطوها في هاد باش نجمعوها. حيدتها ورشيت شويه ديال الدقيق هنايا، ودابا غنجمعها في هاد الدقيق صافي مزيان باش يتحيد لنا داك البقعات صافي. دابا غنخليها عاوتاني تزيد تخمر مزيان واحد نص ساعه، نخليها هكايا
ومن بعد عاد نقرصها مزيان باش نقطعها وغتشوفوها. دابا غنغطيها عاوتاني ونخليها تخمر. دابا هي طلقات. دابا غنرشو شويه ديال الدقيق ونقلبوها، نعاودو نرشو الدقيق صافي. وغنجيبو دابا الدلاك ديالنا باش ندلكوها. بسم الله. صافي نطلقوها مزيان. دابا هي ضربتها دلكتها مزيان. دابا غادي نجيبو واحد الزلافه ديالنا وغنبداو نقطعو. بسم الله. صافي حتى كنقطعو هادشي اللي عندنا كامل. كنجيبو هاد الكويس هذا كنقطعوها من الوسط عاود. ها هي صافي. وكنهزوها ها هي وكنحطوها هنا. وكنستمروا بالتقطاع. هانتوما عاوتاني الوحده ها هي عاوتاني نقاده حداكم. هانتوما كنجيبو عاوتاني كاس وكنجيو للوسط وكنقطعوها. صافي راه ساهله البنات. صافي وكنهزوها بيدينا ها هي وكنحطوها. وانا غنقطع حداكم عاوتاني وحده اخرى باش تشوفوا. بسم الله. عاوتاني صافي وكنهبطوا عليها بالزلافه كنبركو باش تجينا مقاده مزيان. ها هي كنجيبو عاود هاد الكويس كنهبطوا عليه كنبقاو ندورو هكا باش تجينا مقاده مزيان. هانتو ها هي كنجيبوها وكنحطوها نحطوهم هنا من ساليهم كاملين وكنغطيهم باش يخمروا. وهانتوما غتتابعوا معايا وغتشوفوا. ودابا البنات هاني ساليتهم هاني شكلتهم. هانتوما كما كتشوفوا كي تيجي التشكيل ديالهم زوينين. ودابا غادي نغطيهم يخمروا وغير شي 10 دقائق هكايا كاع. وغادي نبدا ان شاء الله نقلي وغتشوفوا معايا. وهادو قطعتهم صغيورين بغاهم الوليد ديالي قال لها ماما خليهم لي هكا وخليتهم له. وانتم تتابعوا معايا وتشوفوا كي تيجيو رائعين. كنتمنىكم ان شاء الله يا ربي تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر نهاية. ودابا درت الزيت كتسخن ها هي وجدت فاش نطيب ونحط فريشطات. ودابا غتشوفوا ان شاء الله يا ربي. بسم الله. بسم الله. كنهزو الزيت كنخويوه من الفوق. هانتوما كي تشوفوا كي تيجيو محمرين. كنقصوا البوطه على نار مهيله.
ودابا كنحيدوهم. هانتوما كيتحمروا، جاو زوينين. اخرى باش كيجيو محمرين زوينين كنضيفوا عليهم الزيت من الفوق. كنقصوا البوطه باش كيطيبوا من الداخل، ما كيجيوش منعشنين من الداخل. صافي، وكنستمروا بهذه الطريقه ديال حتى كنطيبوا هذه الكميه كامله اللي عندنا. كما كتشوفوا هو البيني ديالي هو وجد، كيتيجي في هذا اللوين زويون محمر. وكنتمنى يعجبكم وتخليوها لي في لي جيم والتعاليق زوينه، واحد ابونيو، وشكرا لكم. ودابا غنقسم قدامكم حيله وتشوفوا. هانتوما شتي كيجي فتي وزوين. بسم الله. هانتوما وبصحتكم وراحتكم، وسمحوا لي ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. يا ربي، بسلام عليكم.